البلاصة تاع المواطنين المغاربة هادوما تاع الصحراء المقربيه القربيه، قرقرتونا بها راسنا قسما بالله. يدوروا يسبربحوا في الارض تاعهم ويقضيو normal. وين راهو الشعارات هذه يا اخي؟ رانا نقصفوا في المغرب، والاراضي هذه ماهيش في يد المغرب، واراضي محرره. سما اراضي محرره تندوف وبشار بالك ولا واش بيكم؟ ما تقامدوناش من راسنا. واللي يطلع راهو فاهم يهدر تسموه لا لا مغربي. انا سميني على روحك، ما حش تنجم تنحي لي الجنسية تاعي، نقعد جزائرية على قلبك. روح للبلديه تشوف نحي لي الجنسية تاعك تو تبون تاعك، نقعد جزائري. دير الحوار بكل شفافية شوف. وموقفك انت حر فيه. لحظة لحظه، والله لم يسبق لي ان تحدثت مع هذه السباعيه، ولم يسبق لي ان رايتها، ولم ادعوها الى ال live، ولا اعلم انها ستصعد، ولا ادري ما في جعبتها، ولا عمري انا نسكت مع احد في لايفات. لازم تعرفوا يا اخواننا الجزائريين، اخواننا المغاربة، انا افتح هذه المنصة على البركة، حتى الموضوع احيانا اتركه لكم انتم، مثل ما live اليوم تركت لكم انتم الموضوع. والله لا انسق مع احد الا اذا كان هناك مناظرة، اذا في تحدي بين شخص وشخص انسق مع هذا ثم انسق مع هذا عن طريق المشرف، متى الوقت، الساعة كم، شروط المناظرة. بس لا اخرجوا من عقده المؤامرة، ان الناس يتآمروا عليكم يا جزائريين. فيكم هذا العقدة، فيكم هذا المشكلة، من عند رئيس البلاد الى عند ابسط جزائري. العالم الكون كله يتآمر عليكم، الكون كله يحيك لكم المؤامرات، الكون كله يعمل عليكم خطط ودراسات ومدري ايش. يا صاحبي انتم لستم بتلك القوة الاعلامية حتى الناس يعملوا لكم حساب، للامانة. يعني من انتم؟ يعني من تكونوا حتى ان الناس قبل ال live يتفقوا عليكم ويقولوا عليكم وماذا سنقول عليكم؟ ما انتم يعني عاديين، انتم ناس عاديين، يعني لستم اولئك الذين ممكن الواحد يعد لكم ولا يفتش على مراجع ولا يدور على شيء. كونوا ثقوا تمام الثقة. ها شوف، وال guest اليوم كله جزائري، هل هناك مغربي؟ لا يوجد مغربي، دليل على اني مفتوحة اليوم. انا يوجد طلعت مغربي. الاول. يوجد لحظة. مغربي. لا، يوجد يا أخي لو مغربي. سمحت. يا اخي لو سمحت سد المايك. يوجد مغربي ومغربية. كريم خليه. سد المايك يا أخي. كريم. سد المايك. كريم، هذا راعي الغنم. المايك. لا يزعج، خلينا خليه. سد المايك، سد المايك. انا قال لي جزائري ساعتمد انه جزائري. من اراد ان يتنكر لاصله هذا شانه. انا لست شرطي، انا لست شرطي في التيك توك اقول لك هات الهوية وهات امك ومني امك ومنو ابوك وما هو لقبك. مش شغلي انا شغلي هنا اناقش افكاركم. هذا قال جزائري، ساناقشه على انه جزائري، اسمع ماذا سيقول، اسمع رايه، اسمع افكاره، اشوف كيف ارد. انت تريد ترد ترد، ما تريد ترد قول يا اخي انا لا اريد ان ارد على هذا مغربي واترك الميكروفون لغيرك. اما تحقيق ما اسم التمثال، كم عدد الولايات، ما اسم جدة أمك في تلمسان، ما اسم جدة أبوك الذي ولدت أبوك أمك في المسيلة. أخي أنت راعي تزوجه ولا تناقشه؟ أنت أنا تزوجه ولا تناقشه؟ أنت أنا جاي تناقشه. في مدينة سيلم. يا حبيبي لو سمحت يا أخي، يا مشرف، والتمثال يا سوف مشرف، أعطي يا تمثال مشرف، المسيلة يا هو مشرف، يا تمثال مشرف. محمد أخي بوضياف. المشرف، أخي المشرف، إذا الأخ فتح الميكروفون مرة أخرى نزله، لا يزعجناش. خليها الآن، خلي، لا تنزلها الآن، هو غلق، لكن إذا فتح مرة أخرى فتح. زينو Algerian Proud، راعي الغنم، عنتر كولومبو، حكيمة وكريم، وربما حتى الأخت هذه تطلع جزائرية. ها أنا طلعتكم وهاتوا ما في جعبتكم وناقشوني. أنا لعنة الله علي إن سبيتكم أو دخلت في أعراضكم أو دخلت في محارمكم أو حتى رموزكم أو حتى أقمعكم أو آخذ وقتكم. ما آخذ، سواء كان معكم مغاربة أو سواء كنت أنا معكم. أنا أريدكم تكونوا شوية تدخلوا لللايفات وانتم مركزين ومسترخين، لا تدخلوش عند سعد الشرعي وكأن انتم داخلين عند عدو. أنا ماني عدوكم أبدا، أنا عندي منصة أناقش فيها الأفكار. إذا أنتم ستغلبون المغاربة أقسم بالله أنا أريدكم تغلبوا المغاربة. ها أنا أقول لكم، أنتم تقولوا أسعد مروكي، ها الأخت هذه طلعت النبي أبي مغربي وجدي مغربي وأفتخر. أنا والله عندي استعداد أراكم تفحمون المغاربة وتغلطوا المغاربة وتطلعوهم غلطانين، لكن بالجدارة. ما تطلع لي تسب أمه وتسب أختها وإحنا نيف وإحنا بطال والدم الحامي. لا لا لا، ناقش الأفكار، ناقش الأفكار. وأنا سأعطيكم الآن الميكروفون. حذرتكم من أمور ينبغي أنكم تأخذوها بعين الاعتبار. لا تخوضوا في دعارة، هذا مستنقع، مستنقع الكل فيه خسران. اذا ذكرت المغرب، اذا ذكرت الجزائر، سيذكروا لك وسيذكروا لك وسيذكروا لك. في اليمن، في المغرب، في كل مكان. دعاره ابتعدوا. حتى الرموز، رموزكم الكبيده ديالي عمي تبون الذي انا اجلده في اليوتيوب، هانا عندي محترم. ما ولا اسمح لمغربي يهين عمي تبون هنا، ولا شنقريحه. عندما يكون النقاش انا لي رايي فيهم، لكن المنصة شيء وصاحب المنصة شيء اخر. عندما اكون انا خارج او المداخلة لي، لكن لن اسمح لك لا ان تسيء انت لرموز المغرب وملوكهم، ولن اسمح لمغربي ان يسيء لرموز الجزائر ورؤسائهم. هذه قوانين المنصة. حتى كلمة كرغولي انا يمكن امنعها الا في حدود النقاش. ومروكي، المغاربة لا يريدون كلمة مراركه، وانتم لا تريدوا كلمة كراغله، فبالتالي نؤسس. وانا عندي live بعد غد ان شاء الله، اتمنى انكم تتجاوبوا كلكم معه، جزائريين ومغاربه، حول فكرة جيده، يعني انا اعتبرها فكرة رائعة، ركزوا عليها وعمموها لجميع الجزائريين والمغاربة. انا طلعوا جزائريين كثير حكوا لي قصص سلبية مع مغاربة، اللي يقول مغربي سرقني، واللي يقول مغربي خانني، واللي يقول مغربي خذلني. ونفس الشيء المغاربة يقول لك انا شغلت جزائري ونهبني، وانا كذا ونهبني. اريد افتح live اسمع عن العلاقات الايجابية بين المغاربة والجزائريين. يعني يطلع جزائري يعطيني قصص ايجابية بينه وبين مغربي، يقول لي مغربي مثلا احسن الي، مغربي تكاتف معي، مغربي كان وفيا معي. والمغربي نفس الشيء، لانه مستحيل يكونوا الناس كلهم شياطين في الجزائر، مستحيل يكونوا الناس كلهم شياطين في المغرب. هذا سيكون live بعد غد ان شاء الله، ولكم ان تبدعوا فيه. خلونا نسمع الاخت تحيا وبعدين نرجع لك يا كولومبو. باليش التشنج علاه يا اخي؟ قبل ما ننطق ولا كلمة طلعت قلت لها مغربيه، صح مغربية، وبلاك يا اخي قالوا لي جنسية جزائرية راهي تدخل للجنه، على بها رحت سقمت قواعد الجزائر وراني نطلع بصفتي جزائريه. تألم في صمت. الحمد لله كي نطلع اللايفات تاع ناس المغرب نجمت ندير صورة جيدة على الجزائريين، لخاطر شوهتوا بصورة الجزائر. ويا اخي كي تطلع اللايفات تلقى عباد يقول لك حاشا عقلاء الجزائر، لخاطر شي دخل ليناكم التيك توك راح يشوفوا جميع الجزائريين مهابل كيما توما. الرأي تاعي أخ أسعد. اختي خليني افهم انت. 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 انتوا يتاكدوا انتم جزائرية ولا لا؟ ما كاش مشكل. يعني لا، هم هكذا كل من يخالفهم يقول لك انت لا بالي. اسمع، والله عانيت الويلات وريتهم بجواز السفر تاعي، لا بالك ماهوش تاعك، تاع صديقه تاعك. علاه؟ لخاطرش ما نتهجمش على المغرب. سما انا انسانه نشوف في المغرب ماهوش العدو تاعي، ونشوف في النظام هدايا يا اخي خلق لي عدو وهمي لا اراه العدو هدايا، على بها هما يتهجموا على الجزائر. نموت على بلدي الجزائر وما راحش ولا واحد ينجم ينحي لي جنسية جزائرية. الحمد لله كريم طيشني السما، كي طيشني المغرب يا اخي ما قلتش مغربية وصاي، قلت لهم من وجده. بارك الله فيك. دوكا عرفت الولاية تاعي في المغرب، سما كي نروح الوجده. الاخ اسعد والله طلعت الموضوع عجبني صراحة تاع Algérien يا اخي، قال لك ماذا استفادت المغرب من التطبيع؟ قلت علاه لا نطلع répondre عليه على طريقتي. وماذا استفدنا من دعم البوليزاريو؟ يليق même هدايا يا اخي يكون موضوع شباب، والله راح يكون موضوع شباب Algérien. والله إن ايضا يا Algérien، وهذا سؤال منطقي اكثر بكثير. ماذا استفادت الجزائر من دعم البوليزاريو؟ اكملي. ونروح كي يدير ال live اسعد الشرعي، الاخ الاسعد الشرعي، ال live هدايا والله غير نطلع ونهضر على التطبيع ونهضر même ماذا استفدنا من دعم البوليزاريو. عنتر يا اخي قال لك راني في تندوف وراح نصور لك، قل والله على باليش راح تروح 14 كيلومتر على تندوف في مخيمات الرابوني مثلا. راح تصور يا اخي، راح صورنا كي تكون داخل العرابوني، صورنا laissez-passer تاعك وكي تتفتش وكي تخرج تتفتش. وش بيكم يا اخي؟ نشوف في المغرب عندها الصحراء تاعه. راني نشوف، والله كنت ودنيا طوال قسما بالله، كانوا يقولوا لنا يا اخي في الصحراء هديه قمع، قتل الاطفال، يا اخي المخزن راهو يقمع في الصحراويين هادوما، ما همش يخرجوا من ديارهم، يا اخي مجاعة في الصحراء هديه، قصف. يا مس والله غير نخلعت، مواطن مغربي ماهوش من الصحراء، بالك من الرباط، راح للصحراء هديه وقعد يصور الامن في البلاصة تاعه. المواطنين المغاربة هادوما تاع الصحراء المقربيه القربيه، قرقرتونا بها راسنا قسما بالله، يدوروا يستربحوا في الارض تاعهم، يقضيو normal. وراهو الشعارات هذه يا اخي؟ رانا نقصفوا في المغرب، والاراضي هذه ماهيش في يد المغرب، واراضي محرره، سما اراضي محرره تندوف وبشار بالك ولا واش؟ وش بيكم؟ ما تقرمدوناش من راسنا، واللي يطلع راهو فاهم يهدر سموه لا لا مغربي. انا سميني على روحك، ما حش تنجم تنحي لي الجنسية تاعي، نقعد جزائرية على قلبك. روح للبلديه تشوف نحي لي الجنسية تاعك تو تبون تاعك، نقعد جزائرية بنت الاشراف، تبغي ولا تكره، بنت الشهداء، تبغي ولا تكره. سمحت ولا لا؟ لا سما كي تطلع باه تبروفوكيني ونقعد نقول لك كيما راعي الغنم، ها ولا لا والله غيا جزائريه، ها ولا لا، نوريك كواغطي، نوريك دارنا، بالك نعطيك ال numéro تاع التليفون تاع يما. وش بكم؟ نشوف انا طلعت علاه نهدر، طلعت نهدر لخاطر شفت الصحراء الغربية المغربية في يد المخزن، يا اخي تسموها المخزن صح، في يد المخزن، وشفت يا اخي نضافت ثروة جديدة للجزائر او ربيب جديد للجزائر اللي هو بوليزاريو، نصرفوا عليه من دراهمنا، يروح يا اخي يسووا لها الوضعية في اوروبا، يروح les hôtels 5 étoiles، يدور ويجي لهنا في تيك توك، يطلع لك في تيك توك يا اخي ياكل الموز والفواكه والخضر ويقول لك لا بديل، لا بديل عن تقرير المصير، وتسخن لكم الفرفاره وتقولوا والله رانا مع خاوتنا لابوليزاريو. حابين نقعدوا مبردعون كيما نتوما Algériens ولا غير موضوع شباب. سمعني نشوف المغرب يا اخي ما استفادت ولا شيء من التطبيع، يا اخي ما شفتش سما ولا نتنياهو هدايا مجاهد جزائري، وقعدتوا ديروا الرايات الجزائرية تبهدلوها مع الرايات الاسرائيليه، ونتنياهو والله ما شاء الله عليك ما شفتوش يا اخي نحى من فلسطين من الخريطة، وراهي ظالمه او مظلومة مع فلسطين، لا توجد فلسطين في الخريطه. سما شفتوا الصحراء هذه هم ركزوا على خريطة المغرب في الخريطة إيه؟ بس شافوا المغرب فقط. يا اخي ماناش نهبل كيما معليش نجاوب، معليش نجاوب. دقيقة. ليه جاوب على روحك، ما كاش مشكل. دعها تكمل، دعها تكمل، اكملي. ايه اكملي، اكملي يا اختي، اكملي. كي تطلعوا تهضروا ومثلوا الجزائر احسن تمثيل، لخاطرش كاين زواوله بالك يهضروا احسن من عمك تبون، ما همش يطيشوا بالحجر كيما عمك تبون، ماناش مهابل كيما هو، فهمت ولا لا؟ لا سما كي تطلع وتقول انا جزائري ابن الشهداء، مثل الجزائر واحترم عقولنا، لخاطرش العباد هادوما اللي راهم يسمعوا فيك يا اخي وما يجاوبوش على الترهات تاعك، سما ماهمش مأمنينك، راهم يقولوا معليش ما كاش مشكل، الرئيس تاعهم مهبول يطيش بالحجر، même هذايا راهو يخرط normal، خلوه يهضر. هيا répondez على روحك. احسنتي وابقي، اتمنى ان تبقي لانك اثرتي مواضيع كثيرة جدا، واكيد سنعطيك حق رد. زين.